انت عزيز عليا. كيف؟ شي شحال عزيز عليا. انا عزيز عليك. شوف كيف كنرحمك وكنحس فيك. كترحميني وكتحسي فيا، كتقول لي سير ترتاح. باش نرتاح هي تخرجي منها، ترتاحي انت وارتاح انا وترتاح هي، صح ولا لا؟ هذه هي الراحة. هي ما نهضروش عليها. لا هي ها بيني وبينك دابا. ها بيني وبينها. سير انت ترتاح وخليني انا. فين خليك؟ خليني فيها. انا. ها؟ خليك فيها. كيف ما انا. يعني بمعنى انا نخرج نمشي. ونخليك فيها. ولا. تا خليني كيف ما انا، انت دير راسك ما على بالكش. ندير راسي ما على باليش، يعني ندير راسي بحال هي خرجات. بحال انت خرجتي. انت سير عندها وقول لها صافي راك خرجتي. قول لامها. وقول لاي حد المهم. وما تهي قول لها ولا شي. وقول لها خرجات. نقول لها خرجات. وصافي وداكشي بيني وبينك وانت سير. وانت ما تبانيش، ما تبقاش بين الاعراض ما والو. لا لا غنغبر عاوتاني كيف ما كندير لها دائما. ما تمشيش عند الرقات، ما تمشيش عند المعالجين. تندير تنكوانسيها ولا شي حاجه. كيجي شي راقي تنغبر. كتغبري. ومن بعد تا كنخليها مسكينه سهات. نقول لها جي هنا. تدخل فرحات، تخرج صافي. كنقول لها جي هنا انا باقا. راه كنت ناعسه. كنتي ناعسه. يعني ممكن دابا تقول للام ديالها مثلا، نقول لها انا راه ولات لاباس الحمد لله، تشوف شوفيات. تعالجت وانت ما تفريش هي تمشي بحالاتها. وتمشي ترجع للعمال وحتى واحد 4 شهور 3 شهور تبان. ممكن نطول كاع اكثر، ممكن ما نبانش هادشي غير. علام ما تبانش على عام. ممكن على سنه باش فهمت. واخا طيب خير. فهمت. يعني ممكن على سنه ان شاء الله باش تبان. وعاد باش نجي عندها. عاد باش تجي. وندير فيها ما بغيت. واش يقولوا؟ ما يقولوا صافي الحمد لله مشيت عند الراقي ولات لاباس. وراه ادى اللي عليه وراه ولات خرجات. ياك؟ مزيان. ياك انت باغي تبين ان راه هي صافي هذا الشيء بغا نبين. خليها تصح. هذا الشيء اللي كاين، نبين للناس انها صحات. ايوا صافي غنخليها تصح. صافي وتخلص منها. صافي. تعطيني تقول لك فلوس. ياك؟ وغتبقى تدعي معاك مسكينه. غتبقى تدعي معايا. وما هي اللي محروقه الصراحه، هي اللي مسوقه. وغتبقى الناس يقولوا الحمد لله هاي تخرج قدام الناس وهاي خرج منها الجني ولات لاباس. الراقي المغربي خرج من عنده السكت، تدخل السيده كتخرج. لاباس لاباس. شتي حتى غتشهر. غنتشهر. يقولوا شوف الراقي المغربي كتدخل عنده السيده كتخرج بخير. شتي مش كتفكر. كتفكري مزيان. كنفكر لك. الله يكثر من ماشي بحالك انت. لا لا ما كتمشي وكل بحالك انت ما تعطلش. اللي جا بحال هكذا مثلا ندير مع نتفق معاه لداخل بحال هكذا ويخرج 5 دقائق. ايوا صافي انا غنقولها لهم. صافي ولكن عام. نقول لهم سيروا. ولكن لو كان عام ما تبانيش عام. ما تبانيش عام. ما تبينيش دري صغير السيمانه وتباني عاوتاني. لا لا صافي. عندك السيمانه ولا 2 سيمانات وتباني ولا دري صغير جيبوا لي عاوتاني. بغيتي باش ما نحلف لك والله ما نبان ليها. ما تبانيش عام. باش لا عام. عام. شوفي عام. حتى ترشق ليا. عادي باش غير ملي تبغي تباني علميني قبل، هزي التليفون وقول لي راه لا ما نخرجش هاد المره، هاد المره خليها. علاش كل مره في العام تولي تمرض وتجي عندي باش تعالج وتخلصني؟ ولا مزيانه نخليها تجي. لا خصها تجي. لا صافي لا تمشي ما بقاش نخليها تجي هاد المره، اخر مره. لا دارتها بيا بنت الحرام. كيفاش؟ دارتها بيا بنت الحرام وجات. لا سمعيني، عام غير عام من مره في العام طيح. لا ما نخليش. اسمعي خليني نكمل لك. مره في العام غادي تطيح وتمرض وتصلب يجي عندي وعاوتاني ندخل عاوتاني وبقى نخبي عاوتاني عام. مزيان. فكره زوينه، ولي مابقيتش نخليها كاع تجي لا عام لا عامين. هذاك ما غادي ندخل حتى ولا وشنو ولا ما بقيتش تجي ولا اخر شنو ما نديرش رقيه انا. حشومه. لا لا كاين عرام ديال الناس. سير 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 كل ما غيجيك عرام. فهمتي؟ كاين انا. ايوا شنو نقول لك؟ علاش دابا صافي تبقاي دابا صافي نقول لهم راه ولات لاباس. وصافي والله تفيقيها وما تبانش، تخرج عادي. ما تبانش شي عرام. والله تنمشي مقاده وعادي normal. واخا يدوي على شي راقي اخر ما تبانيش. لا والله ما تبان لي. عندك حتى راقي اخر يقول لك غادي تاع راقي وطاح سولي ندير. اويلي لا لا بيناتنا. بيناتنا ما تبانيش نهائيا والله. والله هاد المره نبقى نخليها تجي المغرب. ما تجيش كاع. لا ما بقاش نخليها تجي دابا. هذيك المره دايرتها بيا على قبل ما هاد المره هذيك ما بقاتش غاده تما العمال. اخر مره نديها لها هي كل مره غاده غاده اش غادا دير؟ ما بقيتش نخليها تجي. بقيتش العمال. لا بقيت حتى واحد، لا بوها لا حتى واحد. صافي تبقاي بوحدها، تبقى بوحدها. صافي وخليتها ما تهضر معاها تقول لها لا. وشوفي ما غاديش تزوجي ياك. ونهائيا هذيك ما تحلمش اصلا. ما تزوجش نهائيا. دابا انت ما تخليهاش تزوج. لا oui وانا شنو ندير؟ صافي ما تزوجش ما تولد. وانا لا ولا خليتيها تجي عند شي راقي راه غادي تتزوج. لا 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 ما نخليش حتى واحد، صافي يكون على يقين. على يقين. يعني دابا انا لا زواج لا والو، حتى ديك الخدمة. ولكن حاجة اخرى، الا مشات دابا واحد جات قدامها شي واحد وما تزوجش ويقول وافقي دينا عنده 20. ويلي راه مشي على واحد العقبة العرام. هذا الرام بزاف الوقات المعالجين وكلشي دوك الرجال يخطبوها يزوج. لا خصك تبيني لهم على ان يجي الخطيب تقبلوه في الاول باش تقولوا ها الحمد لله قبلت. ولا لا في الاخر هي كانت بغات واحد بصح بزاف واحد المشكلة واعرة. شنو هي؟ خليته حصلها وفصلها وصيفطها. كيفاش حصلها؟ ويلي عرفتي خليته شافها مع شافها لابسه قصير وغادا خارجه وصيفطها صافي. انت درتي هادشي؟ درتها لها، هو ما بغاش يتيق ولد الحرام. ساعة بقيت كنوسوس له تنقول له ما تيقاش راه كتكذب عليك. طيب واخا ماشي مشكل. دابا باش يبان ان خدمتي مزيان خاصك تمشي يخطبها شي واحد وتخليه يخطبها واخا شهر ولا شهرين. عرفتي علاش؟ لا ما يكملش الزواج، حنا دابا اتفقنا ياك. واش دابا حنا نتيق فيك ما تيقيش شوية؟ لا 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 خليته خطبها راه تقدر تتزوج. علاش تزوج وكاين خطه حتى الزواج؟ زربوا عليا وانا ما عقلتش كنت خارجه. راه كتخرجي انت؟ ايه راه كتقداي. كتمشي تقداي. كنغبر على شي ايام. فين كتمشي؟ كنمشي ندور بحال هكا. كتمشي تدوري مزيان؟ سير راه هي معاك كتمرغب. كيفاش تمرغب؟ ما كتبقاش تبقى بالك في الدار، تنبقى نخرجها وعا كتجي من الخدمة وما تحملش حتى ساعة في الدار. اصلا ديك الدار مسكونة ولا ما نعرف داكشي اللي فيها ما كنحملوش انايا. بصح دابا انت نصرانية؟ انت نصرانية؟ انا يهودية. يهودية ماشي نصرانية؟ لا مسيحية. انا مسيحية. يهودية مسيحية ولا شنو؟ ما فهمتش. كنبغي شحال المسلمين، كنبغي المسيح اليهود الهندوس كلشي كلشي. المسلمين ما تبغيهمش. دابا انت دخلتي عندك السحر ياك؟ السحر مشروب. كلاتو الحرام. كلاتو فين؟ كلاتو هنا نيت في المغرب ولا في عمان؟ لا في عمان حتى حد ما كيدير ليها. داروا لها هنايا اللي كيجي من برا كيدي مع الدقة من هنا كيدير بارك من هنا. ضروري. المغرب معروف ما شاء الله الكرم. تما حتى واحد اللي جا كيدير الباروك ما كاينش. تما حتى هي بنت الحرام ما كتبغي تسحب حتى واحد حتى حاجة. الحمد لله المغرب الله ينفع. وهي ما كتبغيش تسحب عباد الله. صحاب امريكا يعني كيجي من برا كيدير الدقة. كنبقى نوسوس لها كنقول لها تسحري تتي ولا سيري ديري ما تتبغيش. مزيانه مزيان. وخص عرفتي باش السياحة تحرك شوية الكامل شكون اللي غادي يعمرو ماشي شكون يعمرو. وكانت كتمشي للسادات كنعجبني. ايوا الذبيحة شكون اللي غادي يشري العجوله باش 8 مليون. شتي ما دخلتي ما دارت والو. ما دارتش ما دارت والو. كتزير راسها داكشي ما كتامنش به. ما كتامنش به. ايوا انت عيانه انت ما خدامش مزيان. شي جنيه شي جنيه. وعاوني هاد المرة نخليها تحير. تحير؟ دير الحضاري. واش تحير علاش؟ على الليرة ولا على القناوي ولا على خديجة ولا على مليكة ولا السوداني؟ تعيش على عيشه حسن. عيشه عيشه. علاش ما نقلبهاش هنايا ليرة والقناوه والجبة. ها شتي كنحسن كاع ما كاين الغوت ما ندحش والو. والله ما ندح حتى حاجة، بقى غير قناوي القناوي وهكذا هكذا الفلوس داخله. وزوينه هذه. ها ولا نمشي طيارة بحال ديك اللي في سوس. نمشي طيارة. لا لا الطيارة ديالي ما كتابعني حتى واحد، ما تابعني لا راقي ولا فيديوهات لا والو. تولي طير وتنزل طير وتنزل في المطار كلشي يوقف لك. وهذيك الساعة غنولي نزلها للمغرب دائما دائما. جي عندي صافي تجيب لي client وتجيب لي client وتجيب لي client. نمشي نوسوس صافي حيدي تفاهمنا وياك تفاهمنا. يا غنولي نسحب. ها؟ غنولي نسحب. لا ولا حنا نسحبوا ما السحر، حنا ماشي سحره، حنا نديروا المحبة، كنقولوا المحبة للناس. لا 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 حنا لا ما نديروش خيوبه، لا لا عيب حرام. المحبة المحبة حيت هما كيقول لك المحبة حلال فهمتي. ولا درت المحبة وتزوجات تماك مريض. حكا ونسيت. ويلي لا ندير المحبة للناس اخرين. ولا لا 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 المحبة ما عنديش معاها، بغيت التفريقه واخا تفرق الناس طلاقيه. لا اسمح لي كيفاش نفرقوا الناس دابا اللي متزوج وبغى يتفرق نفرقوا. وبنت الحرام هي ما كتبغيش دير داك العجب وانا ما كنعين فيها. كتعلميها بعدا شوية. لا ما كتبغيش. انت عارفه كيفاش تفرقوا، عارفه كيفاش تفرقوا. كون عارف بغات وكون دخلت لها باش نفرقوا باش نفرقوا باش بالكحل ولا بالبيض ولا بالحمر. وغنديروا ليها الشمع. الكتبة. كتبه نكتبوها ب نكتبوا الشمع. الشمع ونحرقوه في الطواليت. نحرقوه في الطواليت. ايه وتتصاور كينفعوا. تتصور ولا تصور في فيسبوك. ما عندي تصور في فيسبوك عندك كيسحروني. ولا انت راه ما يقدروش عليك. دابا حنا ما يقدروش عليا ميك راقي. دابا حنا غادي نقلبوا غادي نمشيو عاوتاني نبداو نديرو. واخا كنت عندك جنونك صحاح. جنوني صحاح. جنوني صحاح. طيب واخا كمل. عرفتي ما نعاودش شحال دخلوا ديال الفلوس الحرام. دخلوا فلوس دخلوا فلوس. كنت بغيت الحرام تخدم فلوس الحلال. غير حلال. الحرام حلال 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 حلال. تبغي كتبقى شوية كتطلع ما كتطلعش. شوية حلال، كاشير حلال، فرماج حلال. ولا ما كتطلعش للزربه. راه واخا دابا غتبغي دير شي حاجة ما نخليهاش. حتى ولا بغات تشري. هي دابا باغا تشري دار ولا تشري ارض ولا شي حاجه، تمنعيها. تنخليها بركة. واش شي حق تخلي عشان لا الدار دير راجل. دابا المراة تخلي الدار والراجل، حيت الراجل ولا باغي مع الدار. ايوا عندك لا ما طامع فيها حتى واحد. لا ما تقوليش لي عايش تعرفوا دار الدار كلشي يطمع فيها. دابا كاين ازمة السكن، اسمحي لي، ياك ما دارت الدار، ياك ما دارت الدار. لا ناوية بنت الحرام. ايوا عندك تخليها دير الدار. داكشي اللي غندير غنمنعها، انا الصراحة كنت معاها. واسمعي، اتقي الله عز وجل وتوبي الله. هادشي كتقولي فيه لا يجوز، وهادشي حرام، وخاصك توبي الله، اتقي الله عز وجل. واش انت ما كتخافيش الله؟ هادشي كامل باغا ديريه. ودابا انت كوني ذكية، تكلمت معاك بالحسنى، شي انت سيئه جدا، وتقول لي غادي نسلم وكذا. الان التعذيب، غنسمعك ساعة اخرى. ناري ياك قلتي لي دابا ما عنديش مشكل، اتقي الله. وانت واش هادشي كامل كامل ناوية ديري معاها؟ شتي وقعتي في الفخ، الفخ وقعتي فيك، صح ولا لا؟ قلبتيني. طيب باش تعرفي، اذا انت كنتي ناوية فعلا تبيني لها انها تعالجت حتى ديها العمال. غديها اصلا، غديها وتما تعذبيها، تعطي تبرج، تعطي كل شيء، صح؟ وباغا تجيبيها السحر، تولي دير السحر وكذا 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 وكذا. ما تخافيش الله عز وجل؟ لا. توبيش الله؟ هادشي لا يجوز. والان اذا عذبتك انت ظلمتي نفسك. ولا الله يرحمك وكي كي الله هضرتي معاه. الحمى دعوتك مستجابة. سمعي سمعي، وما دعاء الكافرين الا في ضلال، وما دعاء الكافرين الا في ضلال، وما دعاء الكافرين الا في ضلال. توبي الى الله عز وجل، استغفر الله سبحانه وتعالى. هادشي لا يجوز، الشرك حرام، الشرك كفر، الشرك هذا والذبح لغير الله، هادشي كله لا يجوز، الكفر بالله سبحانه وتعالى، وهذا جزاء مصير النار. مفهوم؟ إن الدين عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام. طيب خلاص الآن المهم أنا غير بغيت نوضح المسألة باش تكون على بينة. الآن بينت لك، إذا إن شاء الله تعالى من هنا فصاعدا، يعني إن شاء الله يكون تعذيب عليك، آيات تعذيب. لا تمشي بحالتك تخرجي منها، لا يجوز. أنا أقول لك اسمعي خلاص، ابتداء من الآن إن شاء الله. اسمعي اسمعي، هي ما غتمشيش حتى تتعالج بإذن الله تعالى. آخر مرة تجي هنا. لا ماشي آخر مرة، سأتكلم مع الأم ديالها بإذن الله وتبقى تعالج حتى أنت تخرجي الخبيثة، لأنك تريدين بها فجورا وفسادا وسحرا وكفرا وأذية. الخدمة كتسناها. لا باقي الحال إن شاء الله أسبوع بإذن الله تعالى، أنا نعطيها مواعيد إن شاء الله يوميا. صافي؟ أسبوع يوميا. قالوا شكون غادي يعيا؟ طيب أبشر، يوميا يوميا، أرضي فردية يوميا. خلاص؟ استدرجتك في الكلام فوقعت في الفخ. أنت خبيثة نصرانية ويهودية وخبيثة. يلا بكي غوتي غوتي. عليك الله. طيب سترين إن شاء الله. هيا قضيها. هيا هيا قضيها، هيا هيا قضيها. اليوم سترين ستمشي. هيا قضيها، هيا قضيها، هيا. وفيقي بسرعة. تعذبي راك تعذبي. الآن سترين أسلوب آخر معك. هيا مصيبة. هيا نطلقوها ونفرقوها ونديروا ليها والشبع والحليب. كذاب. استدرجتك صح؟ كذبتي عليا. استدرجتك يا؟ ها؟ الكذاب. يلا هيا. ولا. هيا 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 هيا. ما بقاش غنجي. الله يجيبها إن شاء الله تعالى. هيا خلاص هيا. ما بقاش جاي يلا. هيا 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 خلاص هيا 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 ايقظيها بسرعة هيا خلاص هيا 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 بسرعة خلاص هيا هيا ايقظيها هيا بسرعة هيا. باغيتك بالخضر وبالصفر وبالحمر، ها؟ ملكة وميرا وحمو والألوان الكفرية. لا هيا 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 ايقظيها هيا هيا. يلا هيا هيا هيا. ما اقول لك خرجي الطاقة، فيقيها ولا فيقيها هيا. نحط المنديل. المشاهد المرعبة التي لا تلائم الجمهور الناشئ سنضطر الى اذا وضعت يدي على الكاميرا حتى يرى الناس تعذبين. لا هيا كذا بسرعة بسرعة هيا بسرعة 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 بسرعة. يلا هيا بسرعة هيا. هزي هاد قولي استسلم. ها يلا هاي الخير. هاي يلا هاي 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 بسرعة. يلا هيا. الرعب شي كيدير؟ هذا هو الرعب، هي الحرب النفسية. يلا هيا هيا القضية قلت لك هيا. لا تريدين؟ لا تريدين؟ إذا تعذبي. بسم الله. صابع عندي آخر على الكاميرا. شوف قبل أن أضع هنا. هيا بسرعة هيا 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 سأضع هيا هيا بسرعة بسرعة. خلاص خلاص. قبل صح؟ أنت ما أردتي، ما أردتي. هاي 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 رجلك ما عندك. هاي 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 توبي إلى الله. هاي استقيمي على شرع الله، أنيبي إلى الله، أسلمي لله عز وجل. خرجي. لا تخرجي ولا لا؟ تخرجي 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 لا تخرجي لا تخرجي تخرجي ولا لا؟ تعذبيها تسحريها تفرقيها. تخرجي ولا لا؟ تخرجي ولا لا؟ ها؟ خلاص جيد. الحمد لله رب العالمين وكفى الله المؤمنين القتال. يلا هيا خير إن شاء الله. الحمد لله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الحمد لله. بسم الله ولا إله إلا الله والله. الحمد لله الحمد لله. فضل الله تعالى. الحمد لله. ماشي مشكل.